بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنستكمل مع بعض مثال آخر، المرة دي بس مثال example 6.19.4 بروفيسور سالمون. ده عبارة عن section بتاعه built up section. نشوف مع بعض إن شاء الله. Determine the nominal axial compression strength for the non-standard shape of figure 6.19.4 for an effective length KL. مديني KL ب 8 فوت، use F field 100، KSI use LR F دي. عبارة عن السكشن ده هو اي سكشن مكون من 3 بليت. البليت الفوقاني طوله 10 انش، سمكته نص فوق وتحت، والجزء الممثل الويب هو عبارة عن بليت ارتفاعه 11 انش وسمكته ربع، يبقى بالتالي عندي 10 في نص و10 في نص، وعندي الجزء الخاص 11، يبقى الاوفرول ديبث بيساوي 11 زائد نص زائد نص ب 12. بيديني كي ال بيساوي 8 قدم. بما ان القطاع ده بيلت اب سيكشن فانا مش عارف الاي اكس والاي واي فاليو، فبنحسب الاي واي باعتبارها هي الجزء اللي بيحصل عندها باكلينج. الاي واي بتاعتنا هي عباره عن ايه؟ الجزء الفوقاني والتحتاني الموازي في العمود تكعيب على 12، الموازي نص في العمود تكعيب 10 تكعيب على 12، يديني الجزء اللي هو حوالين الواي اضرب في 2 يديني ده وده. يبقى خلصنا من ده. الجزء الثاني الجزء بتاع الانرشيا هو اهمل الجزء بتاع ده، لانه يعتبر بسيط، لان كان هيقول 11 في ربع تكعيب على 12، فقال لك دي القيمه بتاعتها ايه، كان بيجنورد وكمل مساله حسب ان الاي واي بتاعته بتساوي 83.33. الاريا 2 بليت كل واحد فيهم 10 في نص زائد 1 بليت 11 في ربع، وبالتالي اداني 12.75. الريديوس اوف جيريشن في اتجاه الواي هيساوي جذر التربيع الاي واي على الاريا. الاي واي بتساوي 83.33 على الاريا 12.75 يديني 2.557. هتشيك على اللوكال باكلينج. عندك هنا جزئين، انستيفند اللي هو الجزء ده 5 بي على التي افكتيف بتاعته هي 5 على نص، والجزء ده اللي هو 11 على السمكة بتاعته اللي هي ربع. نكمل مع بعض إن شاء الله. بس المعادلة بتاعت أو الجزء الخاص بالكرايتيريا بتاعت اللامدا ار للبيلت اب سيكشن بتدي لك معامل داخل فيه حاجة اسمها كي سي. يبقى بيقول لك إذا البي على التي ده الجزء الانستيفند، إذا كان بي على تي أقل من أو يساوي 0.64 جذر تربيع الإي كي سي على الإف فيلد، يبقى كيو اس بتساوي 1. إذا كان بين الاثنين فكيو اس بيديها معامل، إذا كان أكبر من 1.17 يديك معامل تاني. طب بيعرف هو الكي سي إن هي 4 على جذر تربيع الاتش على التي دبليو. طيب الاتش بتاعتنا مين؟ الاتش بتاعتنا اللي هي ال 11 على التي دبليو، يعني هو خدها 11 على التي دبليو على ال 0.25 اداك 0.630. يبقى البي على التي لازم تكون اقل من او يساوي 0.64 جذر التربيع 29000 في الكي سي اللي احنا حسبناها اللي هي 0.603 على الاف فيلد اللي اداها لنا في المساله ب 100. القيمه دي هتساوي ايه؟ البي على التي، البي 5 والتي بتاعتها نص بقت ب 10، والجزء الكريتيريا تبتدي اول حاجه بالكيس الاولانيه ال 64% جذر الاي في الكي سي على الاف فيلد بتساوي 846. يبقى ال 10 اكبر من 846. عايزين نشوف دلوقتي هل هي اقل من او يساوي 1.17 ولا اكبر من 1.7. يبقى الخطوه الجايه ان انت بتحسب ال 1.7 جذر اي كي سي على الاف فيلد، يبقى 1.17 في 29000 على ال 100 في الكي سي اللي هي 0.603
بتساوي 15. يبقى انا عندي ال10 بين الاكبر من 0.64 واقل من 1.17. يبقى المعامل بتاعها فين حسب ما هو بيقول، اللي هو 415 ناقص 0.65 بي على تي جذر التربيع الاف يلد على الاي كي سي اهو. 415 ناقص 65% بي على تي اللي هي 10 جذر اف يلد جذر 100 على 0.603 كي سي في الاي اللي هي 29000 يديك 0.923. يبقى انت كده في المرحله الاولانيه خلصت من المعامل بتاع كيو سي بتاع الان ستيفند. المرحله الجايه هتحسب كيو اي. هتخش على الجزء ده، عندك الاتش على التي ويب، الاتش بتاعك 11 والتي ويب 25%، هتقارنه ب 1.49 جذر الاي على الاف يلد. ال 1.49 جذر 29000 على 100 يديك 25.4. طب انت عندك الاتش على التي ويب بتساوي كام؟ ال 11 على 0.25 يديك 44. يبقى كمان الويب فيه مشكله انه الكرايتيريا بتاعته اكبر من اللامدا ار المحدده، ويبقى المعامل اللي هو بتاع الافكتيف اللي هو الكيو الاريا افكتيف على الاريا توتال اقل من 1. طيب اذا كان اكبر من او يساوي 49% جذر اي على الاف يبقى دي المعادله بتاعته. بس الاف بتاعته هندخل مين؟ قال لك احسب الاف بتاعته ازف ان كيو بتساوي 1. طب بيجيب الاف منين؟ بيجيب الاف في الحاله دي ان هو بيدخل هنا الكيوب بتساوي 1 ويروح حاسب الاف اويلر. اف اويلر كي ال على الار هي عباره عن عندنا كي ال ب 8 في 12 ب 96، ادي 96 على الار واي اللي احنا حسبناه ب 25 57 من 100 يديك 37 ونص. 37 ونص اروح ادخلها باي سكويرد اي على الكي ال على الار يديني 204 كبس. بعتبر ان كيو، باخد الكيو اس بتاعتي اللي انا حاسبها وبعتبر ان كيو بتساوي 1 في الفيرست ترايل كيو اي، يبقى كيو بتساوي كيو اس يعني 0.923. اروح مدخلها في الايكويشن، يبقى انا عندي 0.923 مضروبه في المية يديني الجزء ده، والمعادله بتاعنا اللي هو 0.658 اس الكيو في الاف فيلد اللي هو 900 ال 92.3 على الاف اويلر اللي هي 204 في الاف فيلد دي اوريدي احنا ضربناهم كيو في الاف فيلد اللي هي 92.3 ديك 76 38%. طبعا سبق الموضوع ده ان احنا شيكنا العمود شورت ولا لونج عن طريق ان انت شفت المعامل 4.71 جذر اي على الاف فيلد، ادي 74 جذر اي على الاف فيلد اللي هو 80.208. العمود بتاعنا كي ال على ار واي 37 ونص، يبقى اكيد ان هو شورت. بس بدل ما هيشتغل بالمعادله دي هيشتغل معادله كيو، والجراف بتاعنا اللي هو بقى كيو اف سي ار اللي هو الكيو اس في كيو اي. هناخد الاف دي اللي هي 76 38 ارجع اروح مدخلها في المعادله اللي هي المعادله الكبيره دي اللي هي بتاعت البي افكتيف 1.92 في السمكه بتاعه الويب. سمكه الويب اللي هي عباره عن ربع اهو جذر التربيعي ل 29000 على الاف اللي احنا ايه حسبناها الترايل اف اللي هي كيو اس 0.923 في الاف كريتيكال اللي هي 76 38. يبقى هو خد الكيو اس ضرب في الاف كريتيكال ل 70 ونص راح مدخلها هنا وهنا الجزء الخاص بالاف والاف في 1 ناقص 34% على البي على التي ال 11 على الربع، وحسب البي افكتيف طلع 8.209. لازم تكون اقل من البي افكتيف. البي افكتيف اللي هنا اللي هي ال 11
فالجزء ده اقل من ال 11. تبتدي تحسب نفس الطريقه ايه هي الاريا افكتيف، بتستبعد الاجزاء اللي انت ما بتستعملهاش. قال لك سيجما بي على تي ناقص بي افكتيف على الاي في تي سكويرد. فعندك السميشن بتاع البي على التي. البي هي عباره عن ايه؟ عباره عن ال 11 تقسيمه السماكه هديك 44 اللي هو البريمتر ناقص البي افكتيف اللي انت حسبته 8.209 على التي اللي هي 0.25 ضرب في التي تربيع وجاب ال 12.05. كان ممكن الجزء ده ان انت ببساطه تحسبه ان انت تاخد الاتش افكتيف اللي هي 8.209 وتضربه في السمكه اللي هو ربع. لو ضربت 8.209 في ربع هديك الاريا افكتيف اللي هو حسبها بالطريقه الطويله دي. المهم احنا عندنا ايه افكتيف 12.05. ارجع اقسمها على الاريا جروس واجيب معامل جديد للكيو كيو اي. ادي 12.05 اقسمها على الاريا جروس اديني معامل جديد. كان الاول انت معتبره ان كيو اي بتساوي 1 ودخلت وجبت قيمه ثانيه للستريس، فبقى الكيو نيو بتاعك هو كيو اس في كيو اي. الكيو اس ثابت، الكيو اي هي 0.9425 والكيو اس بتاعنا اللي هو 0.923. يبقى انت عندك 0.923 مضروبه في ال 0.9425 الاثنين مضروبين في بعض يديك 0.8724. هنرجع للمعادله بتاعت اف كريتيكال اللي هي كيو اف ييلد 0.65 اس كيو اف ييلد على الاف اويلر. الكيو بتاعتنا الجديده اللي هي 0.8724 مضروبه في الاف ييلد اللي هو 100 في 0.658 اس كيو اف ييلد اللي هم دول مضروبين في بعض ال 87.24 على الاف ييلد ال 100 يدي لك 72.94. اصبحت هي القيمه الجديده. ارجع بعد كده اخدها واروح اعمل لها مالتيبليكيشن في كيو يبقى 0.8724 في 72.94 يديك 63.6. ارجع تاني على البي افكتيف بتاعت الستيفنت 1.92 تي جذر التربيع اي على اف ييلد يطلع الكلام ده قيمه جديده للاتش افكتيف اللي هي الخاصه بالويب تطلع 8557. ترجع تحسب تاني الاريا افكتيف 1214 تجيب تاني كيو اي نيو اللي هو الاريا افكتيف على الاريا جروس يديك معامل تاني 0.9521 ترجع تضربه في الكيو اس يدي لك كيو جديد. تخش تاني في المعادله بتاعت الاف كريتيكال تجيب ستريس جديد اللي هو 73.4. اخر حاجه ان شاء الله الطريقه الاولانيه ان هو خد كيو اي بتساوي 1 اعتبر كيو اي في كيو اس دخل فيه الشورت كولوم ايكويشن جاب اف كريتيكال ضرب الاف كريتيكال في كيو اس وبعدين جاب منها اتش افكتيف. بعد ما جاب الاتش افكتيف جاب منها الاريا افكتيف قسم على الاريا جروس جاب قيمه جديده للكيو اي رجع ضربها في كيو اس دخل في الجراف تاني جاب الاف كريتيكال رجع ضرب في الكيو وحسب كسكند ترايل الاتش افكتيف حسب بعد كده الاريا افكتيف وهكذا مجموعه من الترايلز لغايه ما وصل في الاخر انه قال لك خلاص انا عندي الاف كريتيكال بتاعتي هي 73 من اخر المحاوله اللي هي دي اللي هي 73.4. فقال لك خلاص ناخد 73 دي اضربها في الاريا جروس بتاعه البيلت اب سيكشن يديك 931 اضربها بقى في الفاي اللي هي بتاع ال ار اف دي. هو طالب انه بس قال لك حللي على ال ار اف دي وبالتالي فان قيمه الفاي كومبريشن بي نومينال في القطاع اللي هو البيلت اب سيكشن بيساوي 838 كابس. كده يبقى احنا خلصنا الجزء الخاص بالمثال
بشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.